تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك، وأهلا بيك معانا في روائع يوم القيامة. ولا زلنا مستمرين في الحاجات العملي اللي أنا كل ما عملت منها حاجة بقوة كل ما تدرجت عمليا في الاستقامة. أنا الآن أستقيم. خدت بالك من الموضوع وخطورته وأهميته؟ خدت بالك بقى ان الاستقامة ملهاش علاقة بقى لبسك طويل ولا قصير، لونه عامل ازاي، دقنك طولها قد ايه، معرفش بتتكلم ازاي، الصياغات كذا، بتردد ايه كل يوم، هذه البغبغة، من قال كذا، من عمل كذا. كلها افعال مهمة نفسية لكي تقوم، لكي تدرك ان هذه الحياة مش لعبة، وتدرك ازاي بعض الناس ضايعين وهيكونوا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، لانهم سابوا الكتاب الذي جاء به كل رسول ومسكوا حاجات تانية، مذكرات زمايلهم ذكروا منها. الفعل رقم 9 مخصص لأهل الكتاب، إقامة التوراة والإنجيل. بص على الآية دي كده: قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. وبالتالي نصيحة مني من القلب لأصحاب التوراة وأصحاب الإنجيل: ارجع لكتاب ربك اللي ربنا أنزله، تبين، ابحث، نفذ، أقم التوراة، أقم الإنجيل، وهتلاقي نفسك بهدوء بدأت تمشي في تراك الاستقامة بصورة ستذهلك. الفعل رقم 10 إقامة حدود الله، وده للأسف حصل فيه تلاعب لا تتخيلوه، لأنه من أخطر الأفعال اللي بتخلي الإنسان يقوم. فبقدرة قادر تحولت إقامة الحد إلى الجزاءات. ما عرفش الشيطان قدر يعملها ازاي، الله يسامحه. انا اقيم حد، يعني في حد فاصل انا اقيمه. ايه علاقة ده باني اعمل جزاء؟ وبالتالي لما ربنا يقول لنا في القرآن لو اتنين بينهم مشاكل في الجواز وعايزين يرجعوا، ان ظن ان يقيم حدود الله فلا جناح، يرجعوا. لان في اقامة للحدود. عشان كده الشيطان تلاعب، واي حد النهاردة اول ما يسمع كلمة اقامة الحد، الصورة الذهنية الخطأ، النضارة هتتركب في الدماغ، وده ليس له اي اساس من الصحة نهائي. عشان كده عايزك تبقى عارف ان اول حد من حدود الله هو حد الحرية، فاياك ان تتعداه. اقم حد الحرية. تاني حد من حدود الله هو حد التكريم، أقم حد التكريم. والحدين دول اتنسفوا في التراث بقوة: سيطرة، إكراه، سخرية، شتيمة، تصنيف. علم الرجال كله قائم على حاجات كتير كلها تصنيفات وكلها كلام للأسف، هذا فاسق، هذا زنديق، هذا كذاب، هذا كذا. مفيش تكريم. هذه الحدود اللي ربنا كل ما يهدمها نهى عنه ومحدش مهتم بيها نهائي. غيبة، نميمة، سخرية، عادي. الدنيا كلها وعي الحدود ضايع عند الناس اللي بعدوا عن كتاب الله ومشيوا من مذكرات زمايلهم في الامتحان. أتموا الصيام إلى الليل، حد من حدود الله، وفي آخر الآية تلك حدود الله. بقى الصيام لغاية المغرب بقدرة قادر، وانا شارحها في فايل سيكولوجية الصيام. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ودلوقتي للأسف الشديد فكر معايا كده، كم برنامج منسوخ عندك على الجهاز؟ كم كتاب مسروق انت واخده؟ كم الأكل لأموال الناس بالباطل في حياتك عامل ازاي؟ كم من كتب اتسرقت باسم الدين، كتب كتبها علماء رائعين وللأسف اتسرقت واتنسخت واتطبعت ولم يجنوا منها ثمار باسم الدين بحجة نشر العلم. أكل أموال الناس بالباطل. والأمثلة كتير جدا، لأن هذا الحد من حدود الله ما حدش واخد باله منه. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. حد من حدود الله للأسف
بقى دلوقتي في التراث انت اللي تروح تحارب وانت اللي تقتل، وخلوها اللي والله العظيم كان في نصوص: من بات ولم تحدثه نفسه بالجهاد بمعنى القتال بات وفيه نسبة مش عارف من الجاهلية، استغفر الله العظيم يا رب. المهم اروح اقتل وحارب وهو ده الصح. هدم للحد، تعدي الحد. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. ده حد في التعامل مع النساء، وللأسف حدود كتير تم تجاوزها في التعامل مع النساء لا تتخيلوها، أنتم أدرى بيها. والحدود أمثلتها كتير، الحدود حتى اللي في القرآن في سورة النساء لما ربنا اتكلم عن الميراث: تلك حدود الله. عارفين جت فين؟ في آيات المواريث، وبعدها ركز معايا: من بعد وصية يوصي بها أو دين. هتلاقي كل آيات المواريث اللي ربنا قسم فيها الأموال بيقول التقسيمة دي بعد وصية يوصي بها أو دين. وآية تانية: كتب عليكم أن إذا حضر أحدكم الموت أن ترك خيرا الوصية لمين؟ للوالدين والأقربون. فبقدرة قادر تم نسف هذه الآيات وهذه الحدود، وتم تأليف كلام نسب زورا إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام: لا وصية لوارث. وبالتالي أموال عايزين فلوس، انسف، ما احنا خلاص الدنيا لعبة نعمل زي ما احنا عايزين، وحديث يلغي آيات كاملة. فحدود الله تم التلاعب بيها وعايز تقوم. ده منتهى النزول في الغيبوبة إلى أدنى الدرجات الدنيا. عشان كده مهم جدا تبقى فاهم أن حدود الله كثيرة. ارجع بقى يلا واجب عملي، ارجع لكتاب ربك وطلع حدود الله وابقى عارفها. كل ما تقيم هذه الحدود وتخليها واضحة كل ما قمت أكتر وكل ما تزكيت أكتر. وخلي بالك كلما أقمت حدود الله قمت أكثر وأصبح بصرك حديد. حدود صح. كل ما أقمت حدود الله كل ما بصرك بقى حديد، ومفيش مخلوق هيعرف يضحك عليك بأي كذب جاي زورا ويقال أنه من الدين، لأنك خلاص عندما تقوم أكثر بصرك هيبقى حديد، وعندها مفيش مخلوق هيعرف يضحك عليك أو يوجهك وتمشي معاه كالأعمى مش عارف رايح فين. لدرجة انك ممكن دلوقتي بسبب انك كنت ماشي أعمى، والله انا آسف بقولها بحب، انك هتحس ان ايه ده، معقولة ده انا كده بقى عندي شغل كتير، انا هعمل ايه ولا ايه ولا ايه. شفت بقى لما شلنا النضارة؟ شفت لما كنت موهوم في الأعمال اللي كنت بتعملها وتظن أنك تحسن صنعة؟ الشغل جاي كتير، يلا شد حيلك وانطلق عشان قدامك واجب كتير. عملية الاستقامة ممتعة جدا، وكل ما تعملها أكتر كل ما هترتقي أكتر، وهتلاقي الرزق حق بيقع عليك بإذن الله، فستستمتع وتنعم وتشكر فيزيدك وتستمر وتستمر إلى ما لا نهاية. الفعل اللي بعد كده: أقم وجهك للدين. يعني مهم جدا يبقى الدين قدامك واضح، الدين اللي ربنا أنزله. وركز معايا في الآيات دي: وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. أيوة، أنت بترجع للنص للدين وتقيم وجهك للدين. اوعى تدخل أي حد حنيفا، يعني انسف كل اللي فات، ارجع للدين، قوم وجهك، استقام، ارجع بقى بص على اللي فات، هتعرف تطلع منه الصح، لأن بصيرتك بقت سوية، بقى عندك معيار. أنت الآن أقمت بصرك للدين فهتعرف الطريق الصح. بص الآية دي كمان: فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. أيوة، أقم وجهك للدين. الدنيا مش لعبة، مش أي كلام يجيلك من الماضي اسمه دين. فهمت؟ الشغل كتير والقيامة فوائدها رائعة،
فمحتاجة منك جهد، وجاهد في سبيل الله، وملكش دعوة بأي حد هيلومك، لأن اللوم هيكون كتير وقد يكون من أقرب المقربين. الفعل اللي بعد كده أقم الوزن بالقسط، وده من أهم الأفعال اللي بتجعلك تقوم. ربنا قال في القرآن: وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أيوة، أقم الوزن بالقسط عشان تقوم. والقسط فعل عقلي مهم جدا جدا. مثالين 3 كده عشان يوضح الصورة، يمكن اتكلمت عنه قبل كده كتير. لو انت النهاردة خارج في مكان وبتفسح وبتلعب وفرحان وسعيد، وحصل موقف سيء، أقم الوزن بالقسط. وإذا أنا استمتعت 4-5 ساعات وربع ساعة ضيق، ليه بتبقى من القاسطين اللي هم بيبدأ يقوم مضخم جانب أو يشوه جانب أو يبدأ يخسر الميزان ويعيش في ألم؟ مستحيل حد يخسر الميزان ويعرف يقوم. كل ما تدربت على أن تقيم الميزان، ثانية واحدة، أنا بسمع بني آدم دلوقتي هو بصراحة عنده كلام كذا وكذا وكذا أنا متفق معاه فيه، وكذا وكذا أنا مختلف معاه فيه، لا أخسر ولا أرفع. أقم الوزن بالقسط. أنا بقرأ كتاب، بتفرج على فيلم، بعمل أي حاجة، أنا أقيم الوزن بالقسط. أنا دقيق. الجزء ده إيجابي، الجزء ده سلبي. الراجل ده قال لي حاجات فادتني، وبصراحة موقفه السياسي مش عاجبني. لكن اللي بيخسره أو بيخسفوا الميزان إن أنا ممكن أكون بسمع على حد ورائع، واجي عند موقف سياسي نبقى مختلفين، سقطت الأقنعة. ده بيقيم الوزن بالقسط. إنه واحد يسمع لحد 1-2 ساعة قاعد بس ينتقي الأشياء السلبية بتاعته عشان يتكلم عنها ويفضح، ده بيقيم الوزن بالقسط. مستحيل حد بيتهم آخر بأنه يدس السم في العسل وتقول لي أنه بيقيم الوزن بالقسط. هو الآن من المطففين، والمطفف مستحيل يقوم. هو بعد عن الفعل اللي بيخليه يقوم ليرى. عشان كده كل ما كنت بتعمل فعل القسط أكتر، كل ما قمت أسرع وأسرع. الفعل اللي بعد كده أقيموا الشهادة لله. في آية في القرآن بتقول: وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيوة، أقم الشهادة لله. يعني لما تكون شاهد خليك شاهد بحق، لما تكون بتشهد اشهد بحاجة حقيقية. وكل ما أقمت الشهادة سواء على الآخرين أو عليك تصبح شهيد. واللي بيصبح شهيد حق على ربنا يديله رزق وينجيه. وعندك حلقة كاملة اسمها سيكولوجية الشهادة، لأن الشهادة فعل. كلما أقمت الشهادة أكتر كلما قمت وبعدت عن الضلال أو بعدت عن الناس الذين يحسبون أنهم يحسنون صنعا. الفعل رقم 15: آتي كتابك بيمينك. ايه ده؟ هو أنا المفروض أخد كتابي بيميني هنا؟ هنعرف في الحلقة الجاية إن شاء الله.